تشتغل من الصبح لليل، كل ما احكي وياك قلتي لي حامل هاي مرته، هذا كل ما احكي وياك حامل مرته، وهو بشهر واحد حامل، وانت بنفسيتك بالتاسع وتشتغلين. شنو عم هذا الموديل الجديد مال بشهر الاول حامل ما تقدر تشتغل؟ وين صارت هاي؟ تدوم عمرك تفرق، انت شعرفك بسوالف النسوان؟ ترى هاي حية، مو عبالك انا ادافع عنها، بس البنية خطية حامل، يعني شو نسوي لها؟ شغلوها وهي حامل؟ ولك حامل بشهر الاول، حامل بشهر الاول، الله اكبر، ولك العالم بالعاشر وهي تشتغل. بويا، تسووا لي حل واخذ مرتي واروح. تريد لك حل بويا؟ اي بويا. ابشر. لو اخذ مرتي وامشي. تاخذ مرتك وتمشي؟ إيه. انا عندي لك حل مرتب. شنو؟ تعال يم ابويا بعد شلاوي، تعال تعال، عليك الهلا انت تاخذ مرتك، انا على ابوك لا حتى مرتك شي.